السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية، وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال ان شاء الله. مبروك والف مبروك وداد اخت اشرف حكيمي اللي دارت الحنة البارح في مدينة القصر الكبير. انا نخليكم مع الاحتفال ديالها والله يكمل عليها بالخير، وغتشوفوا الام ديالها اللي فرحانة مسكينه ما شاء الله بوليداتها اللي دارت حطات الغرامة لكل شيء، وواحد الفرحة كتبان في الوجه ديالها ما شاء الله. الله يحفظ لها وليداتها والله يوفق الجميع يا ربي. وانا نخليكم مع الاحتفالات ديال وداد حكيمي. وكما شفتوا وداد ما شاء الله اللي جات غزاله ودارت عشية د الحنة هماويه، الله يكمل عليها بالخير والله يسهل على كل بنيات المسلمين. وبهذا احبابي تنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.